اهلا بيكم في قناه دكتور بيرز. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن فوائد الخميره للحمام والطيور وازاي نقدر نوفرها لهم، وكمان هنتكلم عن جرعه الخميره للحمام والطيور. لو اول مره تشرفنا بنرحب بيك معانا، ويا ريت تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك تنبيهات الفيديوهات الجديده. فوائد الخميرة للحمام والطيور كتيرة جدا. أولها إنها بتساعد على الهضم وتحويل الغذاء في الجسم إلى طاقة، ده غير إن فيها بكتيريا نافعة بتكون مفيدة جدا خصوصا بعد استخدام المضادات الحيوية، لأن المضادات الحيوية بتؤدي إلى قتل البكتيريا الضارة، وبتقتل معاها برضو مع سوء الاستخدام مع الجرعات العالية من المضادات الحيوية بتقتل البكتيريا النافعة خصوصا في أمعاء الطائر، فبالتالي بتقلل تحويل الغذاء إلى طاقة. تلاقي الطائر بياكل أو الحمام بياكل كويس بس مفيش تحويل، ما بيدينيش لحمه، ما بيدينيش تعويض بان اشوف صحه الطائر بيتحسن، لا بيفضل الطائر مشقوف، طائر رفيع، ومع ذلك مع انه بياكل كويس. ده بسبب بعض انواع البكتيريا النافعه ما بتكونش متوفره او موجوده او ماتت بسبب المضادات الحيويه كتير، فبالتالي الطائر ما بيحولش الغذاء الى طاقه بالشكل الكافي. كمان الخميرة بتوفر مصدر ممتاز جدا لفيتامين ب12، وده هنتكلم عنه ان شاء الله مع باب الفيتامينات في فيديو قادم. فيتامين ب12 تقريبا نادر الوجود وربما منعدم في جميع الحبوب، او فيتامين البي عموما، فيتامينات البي وكتير من الفيتامينات ناقصة جدا في الحبوب، بس خصوصا فيتامين ب12 ما بتلاقيهوش في الحبوب، نسبته نادرة جدا، وفي انواع حبوب نادرة في الغالب ما بيكونش موجود في الحبوب اللي بنستخدمها في تغذية الحمام، رغم انه مهم جدا خصوصا الحمام الزاجل في السباقات وحمام النش برضه، لان الحمام اللي بيحتاج مجهود وطيران لمسافات كبيرة وبيحاول يحدد المكان اللي هو فيه من مسافات بعيدة بيكون فيتامين ب12 مفيد جدا ليه، فلازم توفره من خلال مصدر جانبي غير الكلفة مش هتوفره للحمام. وطبعا مع الاستخدام اما بتبقى عندك الحمام بتربيه فترة طويلة وبتستخدم الكلفة باستمرار وما بتعوضش فيتامين بي 12 ده، لو انت بتطير حمام في سباقات، بتطير حمام نش، هتلاحظ ان في تدهور في صحة الحمام وفي دقته وفي سرعته للعودة لمكانه او لمنزله. فيتامين بي 12 ده ضروري جدا للوقاية من نوع معين من الأنيميا، وكمان بيظبط انتقال الإشارات العصبية خصوصا في الأطراف سواء العين أو الرجل أو جناح الطائر، فزي ما قلنا ده بيكون مهم جدا لحمام النش وحمام الزاجل في السباقات، لأن بيقدر يحدد الأماكن من مسافات بعيدة لو عينه قوية. لو فيتامين بي 12 قليل هيأثر على قوة أعصاب العين وقوة أعصاب الجناح، فهيأثر على كفاءة الطائر في السباق ومركزه في السباق. كمان الرايبوفلافين اللي هو عبارة عن فيتامين بي 2 متوفر في الخميرة، وده مفيد جدا في امتصاص الحديد وفي تكوين خلايا الدم الحمراء، وتلاقيه برضو شبه منعدم في الحبوب. كمان النياسين مع انه موجود في بعض انواع الحبوب لكن متوفر بكثرة في الخميرة ومفيد جدا، اللي هو عبارة عن فيتامين بي 3 او بي 3، وده مفيد جدا في عملية استفادة الجسم من الكربوهيدرات. كمان بيقلل تخزين الدهون في الجسم، فبيساعد في انتاج الطاقة وتحويل الدهون والكربوهيدرات لطاقة كبيرة جدا، فمفيد جدا برضو الحمام الزاجل وفي حمام النش، لانه بيزود الطاقة المتاحة للحيوان في الطيران، بيدي الطائر قوة انه يطير بسرعة وبقوة لمسافات طويلة. ده غير طبعا ان الخميرة بتحتوي على عناصر كتيرة مفيدة زي المغنيسيوم والنحاس والسيلينيوم والزنك، الحاجات دي كلها مفيدة جدا، وخصوصا السيلينيوم زي ما قلنا قبل كده في فيديوهات سابقة في التكاثر. لكن كل العناصر دي ليها فوائدها اللي بيحتاجها الحمام في وقتها. ده غير طبعا ان الخميرة فاتحة للشهية جدا، طعمها بالنسبة للطيور لذيذ، يعني الطيور بتحب الخميرة، وبتحسن معدل تناول الطيور للكلفة وللغذاء خصوصا في فترات التعافي من الأمراض. لو انت عندك طير تعبان وعالجته بتدي انت الخميرة زي ما قلنا عشان تعوض، خصوصا لو معالج مضاد حيوي، بتعوض البكتيريا النافعة اللي ماتت من المضادات الحيوية. كمان بتساعد على فتح شهية الطائر ومعدل تحويل الغذاء لطاقة، فبيفيد الطائر جدا خصوصا برضو في فترات انقطاع البيض وفترات تغذية الزغاليل وصغار الطيور عموما. الخميرة مفيدة جدا في الأوقات دي. بالنسبة لجرعة الخميرة للحمام والطيور، هتلاقي خميرة بيطرية بتتباع على شكل بودرة محببة كده، سواء هتلاقيها في علبة بلاستيك أو في أكياس. لو جبتها تستخدم معلقة صغيرة اللي هي تقريبا جرام على لتر المية يوميا لمدة 5 أيام. اما لو هتستخدم خميره من عند العطار اللي هي الخميره بيرة بتاعه الخبيز، هتستخدم مثلا تقريبا نفس الكميه، سواء هي قطعه هتدوبها او هتلاقيها بودره. المهم تدوب كويس في لتر الميه وتسيبها قدام الحمام. مفيش مشكله انك تسيبها ل 24 ساعه قدام الحمام، كل ما بتتاخر بتكون افيد اكتر، بس مش اكتر من 24 ساعه. طبعا انا بحبذ الخميره اللي هي البيطريه لسبب ان الخميره البيطريه ساعات الشركات بتضيف عليها اضافات بعض الفيتامينات، بعض العناصر الغذائيه التانية بتكون فيها فائده اكبر وبتكون برضو معقمه، فهي بفضلها. لكن في ممكن تستخدم الخميره اللي هي الخميره البير العاديه، ناس كتيره بتستخدمها ومفيده جدا برضو للحمام. بشكركم جدا وبتمنى يكون الفيديو عجبكم، وفي انتظار تعليقاتكم سواء على محتوى الفيديو او اي سؤال يخص الحمام. يا ريت تسيبوا التعليق في صفحه الفيديو هنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.